صحيح وانه البرود الجنسي اليوم هو سبب من اسباب الطلاق؟ والله شو نقول لك، هذا نعاني منها 99% في تونس، اما ما يحب حتى حد يحكي خاطر الموضوع حساس ويخاف من مرته، الناس الكل يخافوا من سنه، فهمتني؟ وموضوع حساس برشا، الناس كل هذا اول واحدة تبارك الله عليك تحكي قد تجي وتسالنا فيه، تحكونا على حاجات اخرى. الموضوع اللي به الفائدة اللي كنروحوا لديارنا مروحين للسانه، حتى واحد ما يسالك بجاه ربي يقول لك فهمتني روحي كان على كروشه، ما هو عندنا نساء زاد باش فهمتني ولا ماشي انا عملته فياجرا للرجال وما عملتوش للنساء. بصراحة كان نلقى فياجرا للمراة نشريها، نعمل كريدي وناخذها لاختي، فهمت؟ المهم خلينا نحرك لها مش عارف شنو روبوت انا ولا على فهم جديد كيفاش تبوز وكيفاش تعمل. انه انت ما عانيت يعني منها، كانت مرتك كان عندها برود جنسي؟ مش كان، ما زال عندها برود، كان عندك حرابش هاتي والله نحكي معك بالرسم. كيفاش تصرفت يعني كي لقيت مرتك باردة جنسيا، كيفاش تصرفت معها؟ تصرفت بتصرف اوروبي، عندي expérience نتاعي نعمل لها حاجات تسخن. يا ودي شو المسألة فيه؟ تو بدا يعاني من نفسه، لا مش راجل لحيته كي الباباس ذاك سعيد تحسبيه كان شي عنده هو عاد هما يلزمهم يكلمونا في القرآن، تمشي حل للمرأة باش تسخن في الليل. شوفونا اخويا بالقرآن بالإسلام بأي يدينا الدين ما هو غادي. أنا كي نروح نروح للمرأة، فهمتني؟ باش نمارس واجباتي للرجولية. إنسان يقول بجاه ربي برحمة بوكم كان احنا 10 ملايين ملايين 10 ملايين تواسع، وانتم راكم 5 ملايين ولا 6 ملايين، حسوا بينا، رانا نعانوا من البرود الجنسي نتاعكم، قلوبنا بردت، نخدموا كان عليكم، اخرج الصباح يروح نصف الليل، كان بناي كان خدام كان بياض كان مدير، يروح للدار ليش مروح؟ مش ياكل ناجع، عاد يمشي للمرشي، يروح للمرأة. المرأة يلزمها في الدار تحط شوية مكياج، تحط شوية برفانات، ريحتها ثوم، قررت معدنوس. مدارس يقريوهم الجنس، الجنس كيفاش المرأة تتعامل مع رجلها في الجنس، يعملوا لهم بوبيات، يعملوا لهم أخشاب، يعملوا لهم حاجات، يعملوا لهم رجال يا أخوي، مش مشكلة عندي ليه. المهم المرأة ناخذها متعلمة، نقعد نعلم فيها أنا حصان، ما عنديش وقت زاد. أنا بصراحة الحاجة الوحيدة ممكن باش ما نكذبش على مرتي، علاش فيها عندها حاجة 50% موجودة، انها اول مرة كي تجيب حذايا تجي من الكوجينه تجي تدوش وتبرفن وتحط برفان حلوة، تحط مكياج حلو وتحط كذا، au moins حتى هي باردة، ها هاك البرود هذاك ما نحسش بيه، انا قاعد نخدم على روحي، فهمتني؟ انا امراة عاد ريحتها فلفل وطماطم ومقارونه، وتزيد بتجيب جنبه في السرير تقول له يا خويا شو نقول لك حاجة قبل مش يقصد ربي وكذا، تقول دبوز الغاز فرغت، طيح له منها 40% من ال concentration، هو يعاود يركز وتقول له فاتورة الماء. هاك الراجل اللي سالك فلوس جا امس تعيش وفما عايش خويا، ثم معاملة، والرجال لازم ينطقوا في تونس ويكذبوا كل توا، كل واحد عنده صاحبته، هكا لحيته عنده صاحبته. لا مانيش نايم عليه، القرآن كان عندكم طريقة بالنسبة لجماعة النهضة، سيبتونا صححت لكم وكيفاش يقولوا فك الانتخابات، انتخبتهم جبدوا بيا، انا انتخبتهم على اساس باش يبدا يفلم عليا والكل يخطب، هذا الكل ما يهمنيش، كي نروح في الليل نحب مرتاح، في بالي باش ناخذ اربعة. يا شيخ سايب اللعب، سايبهم التواسخ، خلقتنا. تو انت كنت عايش في l'Angleterre زعما الكل ربي يهديك، فهمتني؟ انسان moderne وتعجبني وكذا، وكتب نتاعك حلوين، تو بعثتهم لتركيا شعلت النار، فهمتني؟ الناس عايشه غادي، جيت لهنا حسرتنا. صحيح وانه البرود الجنسي اليوم هو سبب من اسباب الطلاق؟ اي صحيح، ماك تعرف بعد ما يعرسوا couple يعرسوا وكل، معناتها période نتاع fiançailles وكل، معناتها تلقاهم مازالوا نقولوا احنا jeunes وكل، وفهمت فما حكاية تاع برشا رومانسية وحكاية، بعد العرس تبدل الحكاية، فهمت؟ puisque en plus كانت خلفها bébé الحكاية وكل، معناتها المراة باش تولي ليا بولدها اكثر وكل، معناتها وباش معناتها الراجل باش يتاخذ من وقته، فهمت؟ وكل c'est pour cela معناتها تولي ما عادش ليا براجلها وكل، ما عادش يولي فما جنس معناتها وكل برشا وكذا. C'est pour cela معناها يبعدوا على بعضهم بشوي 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 لين تكبر معناتها ال distance بيناتهم وكل. برود الجنسي بتحكي عليه اختي، ولا نقولوا نحن اللي تسمى les couples، نقولوا نحن امور جنسية معناها، فهمت؟ العلاقة كونها نقولوا نحن الراجل ديما يستحق كلمة باهيه ماخذه بخاطر الراجل، كما نقولوا نحن يلزم يكون مدلل شويه، فهمت؟ تفهم فيا؟ وزاد نقولوا نحن زاد المراة يلزمك اختي الغالية زاد يلزمها تكون متلاهيه بروحها، معناها عندها لهوه بروحها اختي.